واش تقول فيها؟ لا والله غير يعني واش راح نقول لك يا خو، كيفاش نقول لك، c'est un geste هو اللي دارو، كيما يقولوا شغل كان مقلق ولا كان ب la pression. هو على كل حال ما عندي انا حتى حاجة معاه، ولا هو شحال من خطره نلعبوا معاه، نلعب معاه، c'est toujours comme ça، c'est des duels. بالك ما على باليش، كيما صرح هو، بالك la pression شوية الضغط خلاه يدير ال geste هذاك. واش راح نقول يا خو، واش راح نقول، ما عندي ما نقول دوكا يا خو. قبل الاعتذار تاعو؟ لا لا، normal يا خو، انا je suis sportif يا خو، normal، c'est un geste، c'est vrai، c'est un geste يعني anti-sportif، mais au fond on est des êtres humains يا خو، normal، يقدر n'importe واحد يغلط، حنا normal يا خو، كل واحد يقولوا normal، واحد مسامح كريم كما يقولوا يا.